السلام عليكم ورحمة الله. فيديو جديد كما وعدتكم، فيديو خاص بلي بروبليم. دونك غنتعلموا ان شاء الله في هذا الفيديو كيفاش اننا نحلوا بعض المسائل باحترام مراحل الحل ديال المسألة. il faut respecter الله يرضي عليكم les étapes de résolution d'un problème من الأحسن وضروري. لو بروبليم اللي قدامكم نقرا عليكم ثم ندوزو باش ما نطولش عليكم، ندوزو للحل بحول الله ابخي. Donc le problème aujourd'hui, Sarah a 11 ans et Ahmed a 26 ans. Dans combien d'années l'âge de Ahmed sera-t-il le double de celui de Sarah? Donc قبل ما ندير الحل كيف اللي قلت غادي نذكر بلي زيتاب دو ريزوليسيون دان بروبليم واحترموها الله يرضي عليكم ضروري. Donc comme vous voyez en face de vous الله يرضي عليكم les étapes de résolution d'un problème. Donc نقرا عليكم والشرح دغيا دغيا كل étape اش كتعني. Donc le choix de l'inconnu, la mise en équation ou en inéquation, résolution de l'équation ou de l'inéquation, et enfin vérification et retour au problème اللي درت هنا entre parenthèses كتعبير يعني répondre à la question. بالنسبه بعجاله دغيا دغيا دونك لو شوا دو لانكوني اولا كنختاروا المجهول المناسب او كنعبروا باكس او بمجهول واحد، ما كنالفوش او ما كنديروش بليزيوغ انكوني، فقط مجهول واحد وكنعبروا عليه الاغلبيه كنترجموا باكس، ما نترجموش بشي احرف لاتينيه من غير اكس. هذه الاولى دغيا في عجاله. دونك لا ميزون ايكواسيون هي الصياغه ديال المعادله، كنحاولوا نشكلوا معادله انطلاقا من هذاك الاكس اللي كتعبر او كترجم ليا المساله ديالي او نوتر بروبليم بالفرنسي. دونك لا ريزوليسيون دو ليكواسيون دو لينيكواسيون هنايا في هذه المرحله اللي كنديروا الحل اللي تعلمناه في حل اي معادله. لا ريزوليسيون دون ايكواسيون عفوا الا كانت عباره عن انيكواسيون، هنايا انيكواسيون يعني كتعرفوا ان لينيكواسيون هي شبيهه بالمعادله، الفرق الوحيد هو ان الرمز ديال ليكواسيون ليغاليتي والرمز ديال لي زينيكواسيون دونك سوبيريور ايغال وانفيريور ايغال وهكذا لي سامبول اللي كتعرفوا. دونك ردوا البال مع لي زينيكواسيون ان شاء الله الكتاب ندير لكم ان بروبليم كي كونسيرن لي زينيكواسيون. دونك اخر المرحله عفوا هي لا فيريفيكاسيون ريتور بروبليم، يعني من بعد لا ريزوليسيون دو ليكواسيون او دو لينيكواسيون كنديروا لا فيريفيكاسيون، يعني اون فا هذيك لا فالور دو اكس كو فوز افي تروفي تحاولوا انكم هذا سميتو لا رومبلاسي دون ليكواسيون وتشوفوا واش فعلا لا بروميير بارتي دو ليكواسيون ايغال لا دوزيام بارتي دو ليكواسيون وكاين ليغاليتي. وهكذا من بعد هاد الفيريفيكاسيون كنحاولوا اننا نجاوبوا على السؤال، يعني اوتو بروبليم هو نحاولوا نجاوبوا على السؤال ديال المساله، ولا درتها اونتر بارونتيز يعني تو سامبلومون ريبوندر لا كيسيون دو بروبليم. كنتمنى هاد لي زيتاب تحترموا الله يرضي عليكم. هاد المراحل يعني غادا بالترتيب، نبداو بلو شوا دو لانكوني، نبداو ابري لا ميز اون ايكواسيون، لا ريزوليسيون، ثم لا فيريفيكاسيون اوتو بروبليم. دونك دابا ندوزو للمساله ديالنا الاولى اللي قريت عليكم، ونحاولوا نعطيكم نطبقوا هذه المراحل على المساله ان شاء الله بحول الله باش تعلموا مزيان طريقه الحل. دونك الحل، طريقه الحل ديال نوتر بروبليم. دونك لو بروبليم ساهل بزاف وفهمتوه تبارك الله عليكم، كتلقاي في طريقه الجواب احترموها، واللي ما فهماش ماشي مشكل، انا كندير واحد البتيت اكسبليكاسيون دوفون فو. دونك قالوا لنا على حساب لو بروبليم بان الان اوجوردي لا كان لاج ديال ساره هو 11 و لاج ديال احمد هو 26 او فيوتور، يعني دونك كومبيان داني، يعني كنتكلموا على دون لو فيوتور. دونك كومبيان داني شحال من سنه غادي يكون او كم مع عدد السنوات اللي غيكون فيها لاج ديال احمد اللي هو كان 26 بعد اكس اني، يعني بعد كم من سنه غادي يساوي لو دوبل ديال لاج ديال ساره. دونك كنظن لا الصيغه حصلت على ترجمه باكس لان كان باين ان الاكس يكون هو لو نومبر داني سولون لا كيسيون، وكتبت لكم كذلك حصلنا ديريكتومون على ليكواسيون كون فا ريزولو. دابا ندوزو للصيغه لا ميز اون ايكواسيون او لا ريزوليسيون دو ليكواسيون ابري لا ميز اون ايكواسيون اللي شفتوها قدامكم. Donc la résolution c'est la résolution d'une équation toujours la عندنا des parenthèses le développement نحترموا القواعد ديالنا مزيان بشويه عليكم، بحال هنا عندنا لو ديفلوبمون هذا كتذكير فقط بالنسبه لا ريزوليسيون دو ليكواسيون اللي كان عنده كيلكو بروبليم افيك لا ريزوليسيون، انا كنعاود التذكير. دونك لي زانكوني توجور و لو سين لو شونجمون الا كان لا ميم شوز هنا بالنسبه ل 22. Donc, on a 2x moins x, ça fait x. Tu as 26 moins 22, ça fait 4. Donc, la valeur qu'on cherche de x est égale à 4.
دونك هاد 4 هادي الله يسهل لكم شنو قلنا في اكس، ان اكس كيعبر على لو نومبر داني. اذا غادي نقولوا بان ابري 4 ans l'âge d'Ahmed sera le double de celui de Sarah. هذه هي الفكره ديال. دونك دابا نديرو لا فيريفيكاسيون ونديرو لو روتور بروبليم كا ديرنيير ايتاب دو ريزولوسيون دان بروبليم. هانتوما كتلاحظوا درنا دونك اخر ايتاب فيريفيكاسيون روتور بروبليم، كتبتها باش تعرفوا بان راه وصلنا ليتاب لا فان دو لا ريزولوسيون دو بروبليم. بعد ما لقينا x لا فالور دو x، دونك اون بلاسي لا فالور دو x في ليكواسيون باش نعرفوا او باش نتاكدوا بان لا بروميير ايتاب دو ليكواسيون تيكال لا دوزيام. وفعلا هانتوما كما كتشاهدوا الحسابات ردوا بهذا الحساب كي تكونوا كتعوضوا او كديروا لا فيريفيكاسيون. دونك في الاخر كنجاوبوا على السؤال ديالنا على اساس روتور بروبليم اللي هي الجواب هنا كما كتعرفوا قالوا لنا على حساب لا كيسيون. Donc combien d'années l'âge de Ahmed sera-t-il le double de celui de Sarah. Donc غادي نقولوا بان l'âge او après 4 ans l'âge d'Ahmed sera le double de celui de Sarah. يعني بعد 4 سنوات غادي يكون عمر أحمد يساوي ضعف ديال عمر سارة. وهذا فعلا صحيح. دليل على ذلك أن حاليا قلنا هو لاج ديال سارة هو 11 ولاج ديال أحمد هو 26. إذا زدنا 4 سنين على لاج ديالهم دونك غادي نزيدنا هنايا يعني لا مولتيبليكاسيون او عفوا لاديسيون غتعطينا هنايا 15 وهنا غتعطينا 30. وفعلا لاج ديال احمد بعد 4 سنوات غادي يساوي لو دوبل ديال لاج لاج ديال احمد يساوي لو دوبل ديال لاج ديال ساره.